السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله تعالى هنتكلم على مسألة كتير من الناس بيعملوها مع أزواجهم، ألا وهي لو أن رجلا قال لامرأته أنت علي حرام. خد بالك لأن في فرق بين الراجل يقول لزوجته أنت محرمة عليا زي أمي وأختي، وفي فرق بين إن هو يقول لها أنت محرمة عليا، أنت بقيتي حرام عليا، أنت حرامي عليا. هو في فرق بين الاتنين؟ المسألة اللي احنا نتكلم فيها واحد بيقول لمراته انت حرامي عليا او انت محرمة عليا. خد بالك لان المسألة دي لم يرد فيها دليل لا في القرآن ولا في السنة، وانما كل ما ورد فيها هي عبارة عن اجتهادات بين الصحابة وبين اهل العلم. خلاص. ولذلك تلاقي ابن حزم رحمه الله تعالى ذكر اقوالا كثيرا فيها، وابن القيم ذكر اقوالا كثيرا فيها تفرعت كما قالوا الى 40 قولا. انت متخيل؟ الى 40 قول في المسألة، بتتفرع المسألة ل 40 قول. وبعض اهل العلم يعني ذكر ان هي بتتفرع ل 20 مذهب، لكنهم في الاخر حصروها لاربع مذاهب. المذهب الاول قال ان هذا الامر لو راجل قال لامراته انت محرمه علي او انت حرام عليا، يقع ان نوى الطلاق يقع طلاقا، وان لم ينويه وقع يمينا. يعني لو واحد قال لمراته انت حرام عليا، بنساله نيتك كانت ايه؟ كانت طلاق؟ يقول لك وقع. طب لو نيتك ما كانتش طلاق؟ لا يا شيخ والله ما كان طلاق. يبقى انت كده عليك اليمين تطعم 10 مساكين او تصوم 3 ايام. جابوها منين؟ قالوا لان الله عز وجل قال لرسوله يا ايها النبي لما تحرم ما احل الله لك. والنبي حرم على نفسه العسل. لما النبي كل العسل وذهب الى بعض نسائه وجدوا من قالوا يا رسول الله انا نجد ريحه المغافير. مغافير يعني ريحه الفم الكريهه. فالنبي اقسم ان لا ياكل عسلا مره اخرى. طب هو سبحان الله النبي ليه بيحرم العسل؟ ربنا بيقول له تبتغي مرضات ازواجك، لما تحرم ما احل الله لك تبتغي مرضات ازواجك. هو انت بتحرم على نفسك حاجه عشان ترضي ازواجك؟ لحد ما ربنا قال قد فرض الله لكم تحله ايمانكم. يبقى ده المذهب الاول وده دليلهم. المذهب الثاني قالوا لا، عليه كفاره ظهار نوى الطلاق او لم ينوي، او نوى الظهار او لم ينوي. بنقول لهم ليه؟ طيب انتوا ليه بتقولوا عليه ان هو عليه كفاره ظهار؟ قالوا لانه قال منقرا من القول وزورا. لان ربنا لما جه يتكلم عن احكام الظهار، واحد بيقول لمراته انت محرمه عليا كظهر امي، او انت محرمه عليا زي امي واختي. طب هي زي امك واختك؟ فربنا بيقول له في القران ما هن امهاتهم ان امهاتهم الا اللائي ولدنهم. هو انت بتحرم مراتك عليك زي امك واختك؟ امك هي اللي ولدتك. ان امهاتهم الا اللائي ولدنهم. وربنا بيقول على اللي بيقول كده وانهم ليقولون منكرا من القول وزورا وان الله لعفو غفور. وابن القيم استند للكلام ده، وده اللي اخذ بيه الامام الصحابي الجليل عبد الله بن عباس رضي الله عنه. وظلوا يضربون الأقيسة على أن هذه الكلمة تقاس على من قال لامرأتي أنت محرمة علي كأمي وأختي. طب القول اللي فات ده كان قول مين؟ قول الإمام أحمد. القول الثالث قول الإمام الأوزاعي، وقول سيدنا أبو بكر الصديق وعمر بن الخطاب والسيدة عائشة وزيد بن ثابت وعبد الله بن مسعود. والرواية الأخرى سيدنا عبد الله بن عباس قال إيه؟ لو أن الرجل قال لامرأته أنت محرمة علي بس مش زي أمي وأختي، قال لا أنت محرمة علي، قال عليه كفارة يمين بس. ليه؟ إيه الدليل؟ قال لك الدليل في القرآن نفس دليل المذهب الثاني. قالوا ايه؟ قال لك هو المذهب الاول اسف، قالوا ان النبي عليه الصلاه والسلام حرم على نفسه العسل، وربنا ما فرضش عليه لا كفاره ظهار ولا فرض عليه اي حاجه سوى ان هو تحله الايمان. قبل ما تيجي تفسر ايه او حديث لازم ان انت تعلم سبب نزول الايه او سبب قول الحديث. الايه دي نزلت لما النبي شرب العسل، والسيده عائشه اتفقت مع السيده حفصه ان النبي لو دخل علينا، كانت جايه من عند السيده، النبي كان جاي من عند السيده زينب بنت جحش، والسيده زينب بنت جحش كانت جميله جدا. السيده زينب بنت جحش كانت جميله جدا، والنبي كان جالس عندها وكان العسل. فالسيده عائشه جلست مع حفصه، اتفقوا على ان النبي لو دخل علينا قالوا يا رسول الله انا نجد من فمك ريحه المغافير وهي ريحه كريهه زي ما ذكرنا قبل كده. فالنبي لما شاف كده راح محرم على نفسه العسل، فربنا عاتب النبي. الله سبحانه وتعالى عاتب رسوله وقال لما تحرم ما احل الله لك تبتغي مرضات ازواجك. حتى سيدنا عبد الله بن عباس قال كلمه في الايه، قال ايه؟ حرم الرجل امراته فهو يمين يكفرها. يعني لو واحد قال لمراته انت محرمه عليا، ايه اللي يحصل؟ يطعم 10 مساكين. فبيقول له ايه الدليل يا ابن عباس؟ قال لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه. نعمل زي ما النبي عمل. لو واحد حرم على نفسه شيء حرام، حرم على نفسه شيء حلال، ان هو التحله ان هو يطعم 10 مساكين او يصوم 3 ايام. هو ده. القول الرابع قول مين؟ قول ابن حزم بقى. ابن حزم قال لهم ان الراجل اللي بيقول كده ده راجل مخالف، بل رجل مبتدع لشرع الله. ليه؟ قالوا لانه حرم على نفسه اشياء حللها الله عز وجل له. صح ولا لا؟ وقال هذا الرجل ينطبق عليه قول الله عز وجل ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب. فابن حزم بيقول اللي بيقول لمراته كده انت محرمه عليا، هذا الرجل افترى على الله الكذب، لانها ليست محرمه عليه ولانه حرم على نفسه شيء كان في الاصل حلالا. قال صلى الله عليه وسلم من احدث في امرنا هذا ما ليس منه فهو رد. فالراجل ده احدث شيء في الدين مش موجود، لا النبي عمله ولا الصحابه عملوه ولا ربنا سبحانه وتعالى ذكره في القران. فالراجل ده احدث، ابتدع شيء في القران وفي السنه مش موجود فعملوه رد، يعني فهو مردود. ولذلك ابن حزم قال لهم لو راجل قال لمراته انت محرمه عليا، كل اللي عليه يتوب ويستغفر فقط، لان ده يمين لغو، لا يؤاخذكم الله باللغو في ايمانكم.
بصراحه يا اخوانا الخلاصه عند التفصيل افضل الاقوال واقربها هو القول الثالث، هو قول سيدنا عبد الله بن عباس وقول السيده عائشه والصحابه، ان فعلا لو ان رجلا قال لامراته انت محرمه عليا او انت حرام عليا، الصواب يا اخوانا ان هي يكون عليه كفاره يمين. وان كان صراحه كلام ابن حزم قوي جدا جدا جدا، لكن احنا مش هندي رخصه للناس ان الناس تقول منكر من القول، كل واحد يقعد يحرم ويحلل بمزاجه ويقول لك انا اخد بقول فلان. لا يا حبيبي، ان ثبت القول عن الصحابه قولهم اولى من غيرهم، لا سيما وان المساله اجتهاديه اصلا. علمت؟ يبقى خد بالك واحفظ لسانك وتذكر قول الله عز وجل واحفظوا ايمانكم، احفظوا ايمانكم وتذكر ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد. بس كده خلصت. يبقى الخلاصه ان انت عليك كفاره يمين تطعم 10 مساكين لو انت قلت انت محرمه عليا. طب لو قلت عليا زي امي واختي، دي ليها مساله تانيه هنذكرها في فيديو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.